وشك احمد لا اوعي. ايه ده يا احمد؟ استنى، انت واخد ايه؟ ياه، لسه عادتك زي ما هي يا امي تلف الدهب في الفوطه بتاع ابويا. ماشي. حلو قوي كده. احمد نعم يا ام. سيب يا احمد شقى ابوك، سيب شقى ابوك يا احمد، ده مستقبلك ومستقبل اخوك يا حبيبي، عشان خاطري. بقول لك ايه، ده حوشت العمر يا احمد. الله يرضى عنك فكك من البق الحمدان ده، عشان انا مش شايف قدامه وابعد عن سكتي. سيبك بقى مستقبلك ومستقبل اخوك بقول لك ايه، احنا في دلوقتي، سيب المستقبل في المستقبل. بكره تجيب عيال يا حبيبي، بكره تجيب عيال وهتحتاجه. لما يجي بكره يحلها ربنا. اوعى من وشك احمد لا اوعى. ايه ده يا احمد؟ استنى، انت واخد ايه؟ واخد دهب امك يا احمد، سيب دهب امك. محدش ليه دعوه بيا وكله يبعد عن سكتي. اوعي. انت كويسه؟ حبيبتي فداكي. فينك يا سلامة؟ قومي معايا، قومي فينك يا ابني؟ قومي معلش، قومي ربنا يصبرك. قومي يا حبيبتي، قومي معايا. معلش انا تعبت ومش عارفه اعمل ايه، انا خلاص جبت اخري. معلش، سلامة دلوقتي يرجع ويجيب لك حقك ويجيب لك ذهبك. معلش، حقك علينا. السلام عليكم. ازيك يا ام سلام؟ عليكم السلام. عاملة اتفضلي ايه؟ اتفضلي اقعدي. ده وانت لسه بتسقي الزرع بايدك زي زمان، ومفيش حد من ولادك عايز يساعدك خالص؟ الغربة بتاكل من عمر الغايب، والإدمان بياكل من عمر القريب. انت عارفة ان انا الارض دي بالنسبة لي عمري كله، من ايام جوزي الله يرحمه، وانا بحس ان انا بسقي عيل من عيالي لما بسقيها بايدي. ما تقلقيش، بكرة الغايب يرجع والحاضر كمان يرجع. ربنا يروق لك بالك. احنا وانت يا رب. كبروا العيال يا عماد، كل واحد فيهم شق طريقه. سلامة سافر ومش مخلي مراته عاوزة حاجة، واحمد بكرة يتجوز ويملى البيت ده كله ولاد، ويخليني تيتا، ويخليني افرح بيهم قبل ما اجيلك. ايه يا امي؟ احمد انا كنت بكلم ابوك دلوقتي. كلم ابويا؟ ايوه. يبقى سلمي لي عليه لما تكلميه تاني. المهم هو راضي عنك يا حبيبي وعن اخوك، ربنا يخليكوا ليا يا رب بقى، والنبي الله يرضى عنك في الكلمتين اللي جاي ارميهم لك عشان اتكل على الله. مالك يا احمد؟ عايزك كده انت ومرات ابنك تفضوا البيت عشان خلاص البيت بعته. ايه اللي انت بتقوله ده؟ حسبي، على بالك. قومي حرام عليك، امك يا احمد مش قادره تسند طولها من اللي انت قلته. حرمت عليك عيشتك، اتكلمي معايا كويس يا بنت لا اديك على وشك. انت لو اخوك كان هنا ما كانتش تقدر ترفع ايدك ديت عليا. لو اديكي بتقولي اهو لو فخلاص يا حبيبتي اخويا مش موجود. بيت مين اللي بعته؟ بيتي؟ بيت ابوك؟ كان شقانا ده اتبنى طوبة حرام عليك يا شيخ. ده عمري كله فيه يا احمد، ده عمري كله فيه. انا لو سبت البيت ده يا احمد هتبقى انت بتدفني. حبيبي عارف كل طوبة واخده مني يا احمد. بقول لك انت ايه، بتهزر يا حبيبي. الكلام ده والله ما ليه اي 30 لازمه، انت بتهري وبتتعبي في نفسك في الفاضي. انا جاي قلت لك كلمتين اتنين، البيت خلاص اتباع. ما تقولها. ما قالش ايه، ما خلاص ازاي بقى نعيش فين وحاجتنا اللي جوه؟ بنت انتي اتكلمي معاه عدل عشان انت جبت اخرك. ماشي؟ ما تدخليش نفسك بينا، مش معنى انك مرات اخويا هتقعدي تنط في كل حوار. يا حبيبي اروح فين يا احمد؟ مش بتاعتي. انا التراب ده
التراب ده انا باكل واشرب منه. والنبي الله يرضى عنك سيبك من جو التراب. الافلام ابيض واسود اللي بتعمليه ده، عشان والله ما هيغير حاجه ولا بقى ليه لازمه. طب اروح فين؟ اتصرفي، انا عامه جيت عرفتكم عشان ما الراجل ما يحرجكمش ويجي يطردكم في الشارع. معاكم 3-4 ساعات كده على ما الراجل يجي، تمام؟ يلا. اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ ابيع التراب ده ازاي؟ اسيبه ازاي؟ ها؟ لا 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 اسيب التراب ده ازاي؟ ها؟ لا ابعد عنه ازاي؟ ها؟ قومي بس، ده- قومي معايا، قومي. ده كل حته انا بسويها فيه بس. والعتب ده، العتب ده ابوهم اللي بانيها، والمصطبه قومي معايا. المصطبه مالك بس؟ ايه اللي حصل يا ربي؟ المصطبه اللي الزمن لسه ما بوظهاش. ها؟ قومي بس، قومي. يعني قومي معايا. هنا كده وقعدنا نبني. بعمل ايه بس؟ راح فين؟ انتي كويسة؟ تعالي طيب نروح لدكتور. بتتباع. يا سلامة، يا سلامة انت فين؟ يا سلامة، لا. يا سلامة على امك والنبي، انا تعبت يا سلام، تعبت يا ابني. النبي خلاص. لا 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 لا، والنبي والنبي لا، والنبي لا. معلش. امي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انا حاسس ان امي بتندهلي. انا امي وحشتني جدا اصلا. انا لازم ارجع، وكفايه غربه بقى كده يا سلام. وحشتيني جدا يا امي. يا معلم عماد. يا استاذ احمد. اتفضل، الورق بتاع البيت اهو. فلوسي فين؟ تمام قوي كده. طب بقول لك يا استاذ احمد، اصل انا مش معقول انا امشي بقى بالمبلغ ده في جيبي، يبقى انا هحولهم لك ان شاء الله. نعم. لا، جو التحويل بقى مش سكتي خالص. انا عايز فلوس كاش. ايه ده، انت مش ضامني ولا ايه؟ لا لا سمح الله، انت على راسي، لكن لا ليا في انستا ولا ليا في فودافون كاش ولا ليا في الجو ده خالص. طب بص بقى يا عسلية، انا كده كده اصلا ما كنتش هديك جنيه، وانا كده خدت العقد معايا ومش هطول الجنيه. شوف بقى انت هتعمل ايه واعلى ما افكارك اركبه. نعم. بقول لك ايه، انت دلوقتي في مكان يعني اتصل بالشرطه يبقى انت المتهم، فانت تمشي احسن لك يا حبيبي. انت بتغفلني؟ انا اتصل بالشرطه احسن لك. مفيش داعي تتصل، بس صدقني هتندم، وحقي مش هسيبه. واديك قلت في منطقتك مسيرك هتطلع براها، وساعتها هيحلها المولى. كويس. نفسي بقى في كام واحد زي دول، كنت اعمل بقى المشروع اللي على كيفي وابطل نصب، بس النصب في دمي ما اقدرش اصلا ابطله. يا رب. بقول لك يا امي. احمد، احمد، رجعت ورجعت البيت يا احمد. ها؟ رجعت الورق يا حبيبي، صح؟ يا ست انت ايه، خلاص اتهوست بالبيت. انسي انسي. وبعدين انا بصي على اخري، عشان السمسار معايا حوار معاه، نصب عليا، وانا جاي لك دلوقتي عشان عايز فلوس. نصب عليك؟ ايوه. يعني ايه بس نصب عليك؟ مش هعديها بالساهل. يعني ايه نصب عليك؟ يعني انا مش فاهمه، يعني ايه نصب عليك في ايه؟ طيب في ايه يا احمد؟ هيكون في ايه؟ هيكون في ايه؟ ما تشغلي دماغك معايا بقى شويه. ايه يا انت مالك اصلا؟ انا عايز فلوس. هاتي فلوس. فلوس ليه؟ فلوس البيت راحت فين يا احمد؟ فلوس البيت راحت فين؟ انت خلاص انت اتجننت بالبيت. كل يقول لك كلمه ترد عليها بالبيت. ينعل ابو البيت يا شيخ. قرفتيني انت، ما فيش منك منفعه. انا يا ريتني ما جيت لك، انا عارف ان انا جيت لحيطه مايله. طب هقول لك على حاجه، اقعد. طب هقول لك على حاجه، اديني لسه فيك فرصه، لسه ليك فرصه انك تتعالج يا حبيبي. اديني فرصه اساعدك واقف جنبك، اني اعالجك يا ابني، والنبي يا ابني عشان خاطري ما عنديش استعداد اضيعها. يا ست اوعى انت كده، عيب على أخوك. ايه وزفت ايه؟ انت اللي عندي واخوك العيلي التاني، عشان خاطري يا احمد. مش عايزه ابعد عنكم. ابوس بقول لك ايدك يا ايه، ابني. انا عندي فكره احلى. ما تشوفي لي فلوس ونعدي النهارده، والنهار العينين نيجي بكره نشوف بقى موضوع العلاج. لا مش هديك فلوس، مش هديلك فلوس يا احمد. انا عارف. بس مش خلاص، هديك يا احمد عشان خلاص. خاطري.
انا عارفه كل اللي احمد بيعمله فيكي، ما تخافيش. بس انا مش هقدر اقول لسلامة حاجه دلوقتي. ايوه، ما تقوليش حاجه خالص. كفايه الغربه اللي هو فيها، كفايه الغربه اللي هو فيها. حقك علينا، مش قادرين نعمل معاه حاجه. امتى سلامة يرجع؟ امتى سلامة يرجع بس كل مشاكلنا دي هتتحل. ما تزعليش. يا شجرتي، يا صاحبة عمري، البيت خلاص اتباع والدهب راح، بس انت اللي بقيالي. كلهم سابوني، انت مش هتسيبيني ولا هتتخلي عني، مش هتسيبيني زيهم. الحمد لله يا رب، لقيت تذكرة. أخيرا هنزل وهرجع بقى وأشوف أمي. يا ريتك ترجع بدري بقى يا ابني. الأرض اللي كانت تعبانة راحت مع اللي راح. كل حاجة تتعوض يا أمي طول ما احنا مع بعض وسوا. مش مصدقة إن كل حاجة هترجع تاني. الأرض حاسة إن هي بتندهلي، حاسة إن هي خلاص مش هشوفها تاني. ريحتها بتبعد عني، حاسة إن نفسي بيضيق. مش عارفة ليه هي راحت بين إيدي، حتى وأنا برويها وأنا برويها حاسة إن المية مش راضية تمشي فيها. في حاجة غلط يا رب. ارجع ارجع يا سلام، ارجع يا ابني. أراك يا أستاذ محمد في الأرض، أظن اتفرجت عليها. لا تمام. طيب. تمام، الارض دي خلاص يا احمد تلزمني. المهم الفلوس أشوفها بعينيا وأراجعها واستلمها، أسلمك العقد ونخلص كل حاجة. يا باشا فلوسك قبل ما استلم العقد، ما تشغلش بالك. أيوة هو انت كده. ضايع؟ حلو، أيوة كده تعجبني. الارض دي بالنسبه لي كنز وفرصه مش هتتعوض، مستحيل افوتها من ايد الارض دي. بس هو بقى ايه، مش عارف قيمه الارض دي. طب يا استاذ احمد، خير. طب انا عايز اسالك في حاجه. الارض دي مش بتاع ورثه؟ ورثة؟ لا اطمن، كده كده أخويا مسافر وعامل لي توكيل وبراحتي، يعني ما تشغلش بالك، أنا هخلص لك كل حاجة. اخوك عامل لك توكيل يعني ما عليهاش مشاكل؟ لا ما تقلقش اطمن. طب خلاص ماشي، تعالى اديني العقودات وخد فلوسك. احمد، هو في ايه؟ مفيش حد خالص هنا في الارض؟ جايز علشان الوقت اتاخر. بس امي على طول هنا في الارض اصلا، دي ما بتتحركش ولا بتتنقل منها. هو في ايه بس؟ والبيت رحته محدش موجود فيه. يا ترى انت فين يا امي؟ صح، انا لسه ما رحتش البيت القديم. ممكن تبقى في البيت القديم؟ بس ليه اصلا هتروح البيت القديم؟ لا عادي، ممكن تبقى هناك، ما قداميش حل تاني اصلا، هروح اشوفها. دلوقتي كل حاجة تبقى امي، ندى، سلام. الحمد لله انا اللي لقيتكم. انا قلقت جدا عليكم يا جماعه. بس هو في امي صح؟ انا رحت الارض ما لقيتكمش، ورحت بيتنا برضو ما لقيتكمش ولقيته مقفول. ايه اللي جابكم البيت القديم؟ هو في ايه يا ندى؟ سلامة، اخوك باع البيت ايه؟ واخد دهب امك ورمانا في الشارع، وكمان بيخطط ان هو يبيع الارض.
انت بتقولي ايه يا ندى؟ وانا قاعده مع امك هنا مش عارفه اعمل حاجه ومش قادرين عليه، لا هي ولا انا. وكل لما اتكلم معاه يقول لي ما تخلينيش امد ايدي عليكي. انا اسفه، انا ما كنتش عايزه اقول، بس المفروض حد يوقفه عند حده، مش هينفع ما اقولش. بس انا طول عمري بكلمك يا امي، ليه ما قلتليش؟ انا بتراودني احلام اصلا غريبه وحاسس باللي انتوا فيه دلوقتي. امك تعبانه يا سلامه، وكذا مره تقع مني في الشارع ومش عارفه اعمل لها حاجه، وانا بطولي معناش حد غير ربنا. اثبت يا احمد، تستغل عدم وجودي وتعمل كده؟ مراتك ما كانش ينفع تكشف السر اللي انا امنته عليه. سر؟ ليه بس؟ انا اسفه، كان لازم يعرف، كان لازم يعرف. تخافوش، انا رجعت ومش هسيبه يكمل في الهبل اللي هو فيه. الله يحفظك. سلامه سلامه، استنى بس يا سلامه. كفايه، الارض مش هتتباع يا احمد. بقول لك ايه، الارض مش بتاعتك لوحدك، زي ما انت ليك في الارض انا ليا، وهبيع الارض يا سلام. وانا قلت لك يا احمد مفيش ارض هتتباع يا احمد. اتفضل امشي يا استاذ، بقول لك امشي. يا استاذ ما احمد، تشوحلوش يا عم. امشي ولا استنى ولا؟ روح يا استاذ محمد وانا بكلمك. خلاص ماشي. كفايه كفايه يا ولاد، مش الارض اللي هتخليكوا تتفرقوا عن بعض، ولا هي اللي هتخليكوا تبيعوا بعض. استنوني بس شويه. عاجبك الموقف اللي حطيتنا فيه دلوقتي؟ والله طالما عايز حقي يبقى عاجبني، ومتفل 14. يا ابني انا وافهم بقى. يا عم انت مش واسع عليا وما تتنسحش عليا، الله يرضى عنك، وكفايه انك مشيت الراجل اوزع علينا، الله اعلم بقى يرضى يجي ياخد الارض تاني ولا لا. خلاص يا سلامه تعالى وسيبه، ده هو انا دماغه ماشي تعبانة، وسايبك يا عم، تعالى. ده انت تعالى نشوف متخلف. المنظر. اوعى. انت اللي بتفهميني، انت اللي على طول بتكلم معاكي وكأنك بترد عليا وبتسنديني. عايزين يبيعوا التراب ده، وقوليلي قال التراب ده بيتباع، بس عشان ولادي عادي عادي ان هو ممكن يروح. هي مالها امي اخرت ليه كده؟ لا حول ولا قوة الا بالله. امي ماتت في حضن ارضها. امي الارض مش هتتباع لانها عاشت وماتت في حضن ارضها. سامحيني يا امي، ارجوك سامحيني، لا عليك. عادي عادي ان هو ممكن يروح.